أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معطر مطهر، اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى، شمس الضحى بدر الدجى، صدر العلا نور الهدى، كعف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم. بدر الدجى صدر العلا نور الهدى، كعف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم، مصباح الظلم جميل الشيم. شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريله والبراق مركبه، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده. والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين حاتم النبيين شفيع المذنبين عنيف العريبين. سيد المرسلين حاتم النبيين شفيع المذنبين عنيف الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، مراد المشتاقين، شمس العارفين. سراج السالكين، مصباح المقربين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين، سيد الثقلين نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين. أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ولم أكن بدعائك ربي شقيا.